புனித ஹஜ் பெருநாளை முன்னிட்டு பயான் வேர்ல்ட் ஊடக வலையமைப்பு நடாத்தும் மாபெரும் கசீதா போட்டி முதலாம் இரண்டாம் மூன்றாம் இடங்களை சுவீகரிப்பவர்களுக்கு பெருமதியான பணப்பரிசில்கள். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாதுஹு. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قرآن هادينا أنزل ربنا على نبينا بروحه الأعلى من لوح محفوظ بلسان عربي في ليل كريم من شهر عظيم جملة واحدة إلى سمعنا ثم مفرقا عليه أنزلا 23 سنة من عمره بسبع صنف عليه أنزلا يا إلهي يا الله كل حمد لله تثنيه عليك الله على اختيار الخير من سائر المختار على اختيار الخير من سائر المختار من سائر المختار إخواتي أذكركم أسماء كثيرة قرآننا الذي يشمل كلها فرقان والتنزيل والذكر والكتاب سماه ربنا أسماء كله إخوتي أنشدكم أوصاف كثيرة كتابنا الذي يشمل كلها هو نور هدى رحمة وشفاء بوصف ربنا عرفنا كلها يا إلهي يا الله كل حمد لله نثنيه عليك الله على اصطفاء النور من سائر الكتب على اصطفاء النور من سائر الكتب من سائر الكتب يا إخوتي هيا حاول أن تفهم لأنه لنا أو هو علينا هو شافع حقا في يوم هولنا أمام ربنا لمن تلا يوما كم من قلوب ذي صخورة شق بنور آياته الكريم ألا يا إخوتي لا ريب فيه وإنه هدى كونوا من التقين يا إلهي يا الله كل حمد لله نثنيه عليك الله لاجتباء أمتنا من سائر الأمم لاجتباء أمتنا من سائر الأمم من سائر الأمم الله ربنا طه نبينا قرآن هادينا إسلام ديننا الله ربنا طه نبينا قرآن هادينا إسلام